وكي دايرين ناصر الرما، هي راه قال لك المبلي متبع بليتو على سير الدوام. ومن بعد ناصر الرما درنا الجزء الاولاني ديال الرما اللي كيواعدوا صحابو ما كيربوش ليهم، ودرنا الجزء الثاني ديال الرما اللي جا معاهم الصحبة ديال الكلاب. هاد الجزء ناصر الرما غنهضروا على شي رما تيقول لك انا راه ما نعطيش للسلوقي ولا ما نعطيش للتربية الا ما كان شي واحد مولوع على مبلي. هي انا متفق معاك وما متفقش معاك، حيت هي في الاول غدير غنية، الا كان ما مبليش راه غتزيدو للبليه، ولا كان مبلي راه كتقلب عليه حتى وراه مزيانه لا عطيتيه السلوقي. كاينين الرما اللي كتربي ليهم وفي الاخر كيتقلبوا عليك، هما راه كاينين بزاف، كدير معاه مزيان وكتعطيه التربية وفي الاخر كيتقلب عليك، كيولي داير مجموعة ديالو بوحدو ويصيد بوحدو، حتى ما يبقى لا يعبرك لا يهضر معاك لا والو. خلاو الناس كيقول لك غاقده حاجته وتقلب. وكاينين الرما اللي ما كيقبلوش هذا الشيء، تيقول لك بناقص ما نقرب به لحد. كاين شي رامي كيكون تا هو باغي شي تربيه وما كيربيوش ليه وكينوض يشري، وفاش كيشري كتولد ليه وكيطلبوه تيقول لهم لا، النهار الاول ما بغيتوش تربيو ليا، اللي بغا نبيع ليه حيت انا غشاري. وهذا كيبقى النظر نظر ونصر. وهذا الشيء اللي كاين نصر الرما. وقولوا لينا واش طاري لكم شي قضية مع شي واحد قلتوا ليه ربي لينا.